لو عايز تنجح على منصة اليوتيوب وعايز انك تجيب حرفيا ملايين المشاهدات، لازم تحلل احصائيات قناتك. يعني ايه يا عم شمت احلل احصائيات قناتي؟ يعني بكل بساطة لازم تبقى عارف ان في حاجة عندك اسمها مصادر الزيارات. مصادر الزيارات دي اللي هي بمعنى اصح كيفية عثور المشاهدين على فيديوهاتك. المشاهد اللي جاء اتفرج عليك او المشاهد اللي شافك بناء على اي اساس؟ تقدر انك تحلل من خلالها هل قناتك معتمدة على البحث، ولا قناتك معتمدة على ميزات التصفح، ولا قناتك معتمدة على الفيديوهات المقترحة. وهنا اليوتيوب بيديك احصائية كاملة بحيث انك تفهم وتعرف قناتك معتمدة على ايه بالظبط، وايه المصادر اللي شافك من خلالها الجمهور. وهكلمك النهاردة عن اهم مصدرين انت لازم انك تهتم بيهم بشكل كويس جدا في قناتك عشان تبدأ انك تحقق النجاح على منصة اليوتيوب، وفي نفس الوقت عشان تبقى انت عارف وتبقى انت فاهم ايه الفرق ما بين كل مصدر فيهم. تعالى كده نبص مع بعضينا. هنا ميزات التصفح وبحث يوتيوب. ميزات التصفح وبحث يوتيوب هم دول المصدرين اللي انا هكلمك عنهم النهارده. وخليني اتكلم معاك في الاول عن بحث يوتيوب. هنا عندي بحث يوتيوب. انا قناتي في الاول خالص انا كنت معتمد فيها على البحث. كنت اغلبيه الفيديوهات اللي بعملها عندي في قناتي كانت معتمده على البحث. طريقه عمل كذا، كيفيه عمل كذا، طريقه انشاء كذا. كل دي او كل حاجه بتتحط تحت كيفيه او طريقه او ازاي او حل مشكله، دي بتعتمد على البحث. اللي هو بكل بساطه لما بيجي المشاهد بيدخل على منصه اليوتيوب يبدا ان هو يبحث عن حاجه معينه هو بيدور عليها، فبتبدا ان هي تظهر له العديد من الفيديوهات اللي هو بيدور عليها للعديد من منشئين المحتوى. هديك دلوقتي تجربه عمليه. وجيت دخلت كده على اليوتيوب وهنيجي هنا مثلا هنكتب طريقه انشاء قناه ناجحه على اليوتيوب. اي واحد منشئ محتوى لما بيبدا ان هو عايز يعمل قناته على اليوتيوب او فكر في كيفيه عمل قناه على اليوتيوب، بيحب ان هو يشوف منشئين المحتوى اللي بيقدموا نفس الموضوع بحيث ان هو يستهدف في القناه بتاعته طريقه انشاء قناه ناجحه. عايز يعرف ازاي يعمل قناه على اليوتيوب وفي نفس الوقت القناه دي تبقى ناجحه. لو جينا هنا كده عملنا سيرش هيطلع لنا هنا كده العديد من الفيديوهات اللي هي بتتكلم عن طريقه انشاء قناه ناجحه. ازاي تبدا صح على اليوتيوب المتوحد فكره، انشاء قناه على اليوتيوب في 2024، انشاء قناه على اليوتيوب من الصفر للمبتدئين، قناه مربحه وناجحه الاستاذ ايمن صفوت. بيبدا ان اليوتيوب يقترح له الفيديوهات دي. طيب اليوتيوب بيبدا ان هو يقترح الفيديوهات دي في البحث بناء على اساس ايه؟ بناء على الكلمات المفتاحيه اللي منشئين المحتوى اللي قدام حضرتك بداوا ان هم يستهدفوها. بيبدا ان هو يستهدف كلمات مفتاحيه في الوصف، بيبدا ان هو يستهدف كلمات مفتاحيه في الكلمات المفتاحيه الرئيسيه بتاعه الفيديو، بيبدا ان هو يستهدف كلمات مفتاحيه في الحوار بتاعه جوه الفيديو، بيبدا ان هو يستهدف كلمات مفتاحيه في العنوان بتاعه. يعني بمعنى اصح لو جينا هنا بصينا على المتوحد فكره، هنا انشاء قناه على اليوتيوب 2024، انشاء قناه على اليوتيوب 2024، هنا برضو انشاء قناه يوتيوب ناجحه 2024، هنا برضو الاستاذ ايمن صفوت كيفيه انشاء قناه يوتيوب ناجحه بالطريقه الصحيحه من الهاتف، كيفيه انشاء قناه ناجحه بالطريقه الصحيحه. والكلمات المفتاحيه هنا اللي هم مستخدمينها هي اللي انا بدات ان انا ابحث عليها. واي حد هيبدا ان هو يبحث على الكلمه المفتاحيه او عن طريقه انشاء قناه ناجحه على اليوتيوب بيبدا ان هو يبحث بالطريقه دي، هتبدا ان هي تظهر له الفيديوهات بتاعته. وبكده اصبح ان الفيديوهات اللي قدام حضرتك دي فيديوهات بحثيه، فيديوهات معتمده على البحث، فيديوهات معتمده على بحث يوتيوب. ان انت لما بتيجي بتدخل على اليوتيوب بتبدا انك تبحث على حاجه تبدا انك تظهر لك الفيديوهات دي. نفس الكلام مثلا في المحتوى اللي هو بتاع الطبخ، محتوى مثلا الطبخ. لو جينا هنا كتبنا ايه مثلا؟ جينا كتبنا مثلا طريقه عمل الكشري مثالا، ابسط حاجه طريقه عمل الكشري، هيبدا يظهر لي برضو العديد من الفيديوهات اللي بتتكلم عن طريقه عمل الكشري. اصبح ان كده برضو ان اخواتنا اصحاب محتوى الطبخ اللي قدام حضراتكم بداوا ان هم يستهدفوا الكلمات المفتاحيه اللي هي بتاعه طريقه عمل الكشري. وبيبدا هنا اليوتيوب ان هو يقترح الفيديوهات في البحث بناء على المشاهدات وبناء على التفاعل على الفيديوهات دي. يعني هنا اول نتيجه بحث ظاهره معايا قناه الاستاذه ايه حبيب، دي طريقه عمل الكشري لان الفيديو بتاعها جايب 8 مليون و200 الف مشاهده. فهي هنا اصبح ان الفيديو بتاعها متصدر نتائج البحث، متصدر نتائج البحث. ان انا اول لما بحثت عن طريقه عمل الكشري بدا ان الفيديو بتاعها يظهر لي لان هو اكتر فيديو عليه تفاعل قبل اي حد تاني. وهكذا انت بتبدا انك تتصدر نتائج البحث بناء على التفاعل بتاع الجمهور مع الفيديو بتاعك. فلازم انك عشان تمسك نتائج البحث لازم انك تستهدف كلمات مفتاحيه كويسه، سواء في العنوان، سواء في الوصف، سواء في العلامات اللي انت بتحطها جوه الفيديو، سواء برضو في طريقه حوارك جوه الفيديو. لان دلوقتي الذكاء الاصطناعي بدا ان هو يعتمد بشكل كبير جدا في استهدافه للمواضيع او في اقتراح اليوتيوب للفيديو بتاعك، بدا ان هو يعتمد على الكلام اللي انت بتقوله جوه الفيديو. دي الحاجه رقم
رقم واحد. الحاجه بقى رقم اتنين اللي برضو لازم ان انا اكلمك عنها، والحاجه دي بتبقى هي ميزات التصفح. يعني ايه يا عم هشام ميزات التصفح؟ لو جينا هنا بصينا بيقول لك الزيارات الصادره من الصفحه الرئيسيه او الشاشه الرئيسيه وخلاصه الاشتراكات وميزات تصفح اخرى. يعني ايه برضو يا عم هشام الكلام ده؟ انا هقول لك يعني ايه الصفحه الرئيسيه اصلا. تعالى كده ندخل برضو على اليوتيوب. هي دي الصفحه الرئيسيه. الصفحه الرئيسيه دي ان انا بدات ان انا مثلا اتفرج على المتوحد فكره، بدات ان انا اتفرج على حسام عبد الله، بدات ان انا اتفرج على الاستاذ ايمن صفوت، بدات ان انا اتفرج على اي حد من منشئين المحتوى دول. بيبدا بعد كده ان اليوتيوب يقترح لي نفس المواضيع، لان دي اهتماماتي انا كشخص، ان انا بتفرج على مثلا المحتوى التعليمي. قناه الاستاذ احمد عطيه صاحب قناه رؤيه للمعلومات نفس الكلام، بيبدا ان هو يقترح لك مواضيع مشابهه بناء على اهتماماتك اللي هي محطوطه في السجل. فبيبدا ان اليوتيوب يقترح القنوات كمان اللي بتقدم نفس المحتوى في الصفحه الرئيسيه. يعني بمعنى اصح انت دلوقتي لو صاحب قناه بتتكلم عن المحتوى التعليمي، بتبدا برضو لو انت شفت مثلا فيديو ليا، شفت فيديو للاستاذ احمد عطيه، شفت فيديو لحسام عبد الله، شفت فيديو لايمن صفوت، شفت فيديو لمتوحد فكره، لو انت الفيديو بتاعك بدا ان هو يرتبط بالمحتويات دي وبدا ان هو كمان يبقى جايب تفاعل كويس جدا، بيبدا ان اليوتيوب برضو يقترحه في الصفحه الرئيسيه على المشاهد، لان المشاهد اصلا متابع المحتويات دي، متابع المحتوى التعليمي. فيبدا ان اليوتيوب يقترح له جميع القنوات اللي في المحتوى التعليمي، لان المواضيع مرتبطه والمواضيع كمان مشابهه. لان اليوتيوب في الفتره الاخيره بدا ان هو يعتمد بشكل كبير وبدا ان هو يعتمد بشكل كلي على سجل المشاهده. بناء على سجل المشاهده بتاعي اللي انا بدات ان انا اتفرج عليه، او الفيديوهات اللي انا بدات ان انا اتفرج عليها اللي بتدخل لي سجل المشاهده، بيبدا ساعتها اليوتيوب يعرف ان المحتوى ده من اهتماماتي، فبيبدا كمان ان هو يوريني القنوات التانية اللي هي بتتكلم في نفس المحتوى، فبيبدا برضو ان هو يقترحها في الصفحه الرئيسيه. طيب بيقترحها بناء على اساس ايه؟ هل بناء على سجل المشاهده بس؟ لا، بناء كمان عليك انت كمنشئ محتوى. انت لازم تربط المواضيع ببعضها، زي ما قلت لك قبل كده انت لازم تحلل المنافس، لازم تعرف ايه المواضيع اللي جابت مشاهدات كبيره جدا عنده عاليه، وتبدا انك تعمل نفس المواضيع دي وتبدا انك تقدمها بطريقتك وباسلوبك وبمنتجك، وان انت كمان تاخد الفكره بتاعته وتبدا انك تطور عليها فيما بعد. ساعتها بعد كده لو الفيديو بتاعك جاب تفاعل، جاب مشاهدات، جاب لايكات، جاب ديسلايكات، جاب تعليقات، بناء برضو على استهدافك للكلمات المفتاحيه، وان انت تكون مهتم بالوصف ومهتم بعنوان الفيديو ومهتم بالصوره المصغره ومهتم بالكلمات او العلامات اللي انت حاططها للفيديو ده، بالاضافه لربطك للمواضيع ما بينك وما بين المنافسين، وان انت تعمل مواضيع رائجه في المحتوى بتاعك. كده كده اجباري انت لازم سواء دلوقتي او بعدين هتبدا انك تظهر. انا كوجهه نظري انا كهشام، او انت دلوقتي بتسال نفسك انا واحد منشئ محتوى، اعتمد في القناه بتاعتي على البحث ولا اعتمد على ميزات التصفح؟ خليني اقول لك هنا ان انت لازم تبقى بمعنى اصح لازم تبقى منوع. يعني ايه منوع؟ يعني مش عايزك ان انت تعتمد على ميزات التصفح بس، ولا عايزك ان انت تعتمد على البحث بس. انت لازم تعتمد على الاثنين، لازم انك تعتمد على البحث ولازم انك تعتمد على ميزات التصفح، بحيث ان يجي لك زيارات من هنا ويجي لك زيارات من هنا. وفي مصادر تانية هنتكلم عليها بس مش في الفيديو بتاع النهارده اطلاقا، والمصدرين دول حرفيا اللي هم بداوا ان هم يجيبوا لي مشاهدات على القناه بتاعتي، بداوا ان هم يعلوا نسبه المشاهدات. وخليني اقول لك برضو ان في عامل ربط شديد جدا ما بين ميزات التصفح وبحث يوتيوب، الاثنين مرتبطين ببعض. يعني بمعنى اصح ان انت دلوقتي لو معتمد على البحث انت كده كده برضو هتمسك ميزات تصفح، لان زي ما قلت لك ان ميزات التصفح مرتبطه بمواضيع المنافسين، او ان انت تظهر في الصفحه الرئيسيه للمشاهدين بناء على اهتماماتهم بالمحتوى اللي هم بيشاهدوه. فانت لو تصدرت نتائج البحث وجات لك مشاهدات من نتائج البحث بشكل كبير جدا، هتبدا كده كده اوريدي انك تظهر في ميزات التصفح او في الصفحه الرئيسيه بتاعت يوتيوب، وان انت تمسك ميزات التصفح برضو. ساعتها لو انت بدات انك تعلي ميزات التصفح بتاعتك وتظهر بشكل كبير في الصفحه الرئيسيه وجالك تفاعل على الفيديو، كده كده برضو هتبدا انك تظهر في نتائج البحث. فهي كل حاجه مرتبطه ببعضها، لان بحث يوتيوب او الفيديو البحثي بمعنى اصح ده بيبقى فيديو دائم على منصه اليوتيوب. يعني ايه دائم؟ يعني اي حد هيبدا ان هو يبحث على حاجه في محرك بحث اليوتيوب هتبدا ان انت تظهر له، فاصبح ان الفيديو عندك طول ما هو موجود على المنصه طول ما هو كده كده هيجيب مشاهدات. الفيديوهات البحثيه بتبقى فيديوهات دائمه ومشاهداتها حرفيا بتبقى عاليه جدا. ممكن ان الفيديو اول لما ينزل ممكن ان هو ما يجيبش مشاهدات، ولكن فيما بعد بيجيب لك مشاهدات وبيجيب لك مشاهدات كويسه جدا. نفس الكلام برضو ميزات التصفح، ان انت لو بدات انك تظهر في الصفحه الرئيسيه على طول تبدا برضو انك تجيب مشاهدات، ولكن البحث بيعتمد على اي حد بيدخل على اليوتيوب بيبدا يبحث على حاجه بتبدا كده كده انك تظهر له، ولو جبت زي ما قلت لك من شويه تفاعل عالي تبدا انك تتصدر بيه نتائج البحث في يوتيوب. فعايزك انك في قناتك لو عايز انك تحقق فعلا مشاهدات لازم انك تعرف مصادر زياراتك عشان تبدا انك تحددها، تبدا انك تحللها وتشوف قناتك ماشيه ازاي، او ماشيه بالبحث ولا ماشيه بميزات التصفح ولا ماشيه بالمصادر الاخرى اللي احنا هنتكلم عنهم في
في فيديوهات تانية، ولكن اهم مصدرين انت لازم تهتم بيهم وهم ميزات التصفح وبحث يوتيوب. هو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفك فيه ايه هي المصادر بتاعتك اللي انت لازم تهتم بيها عشان تجيب مشاهدات عاليه جدا في القناه بتاعتك. لو عندك دلوقتي اي استفسار عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.